صالح زعيتر. بلعب رياضة الجري مسافات طويلة. ربيت على الرمل البيضاء، كان بيتنا على الطابق العاشر، وبتعرف ما في اسانسير، اطلع انزل الشنطة احملها، اغراض مغراض عادي، ما كنت حس بشيء. صرت شوي شوي. اول مرة نزلت عملت سبق مع واحد على الطريق، لقيت حالي انه اسرع منه بكتير. بعدين صار في نقلنا من منطقة لمنطقة، عرفت انه في مسابقة ركض بالمدارس ضمن بطولة مدارس، وحبيت شارك فيها. اول مرة ما كانوا حاطين لي اسمي بالبطولة، فبقى رحت على المدرسة، ما اخذوني معهم بالباص. كثير انقهرت. لحقت الباص تقريبا شي كيلومتر. هي من ضمن العاب القوى، هن العاب المضمار والميدان، وكمان في سباقات الشوارع، سباقات الطرق. انا صرت هلا اكثر سباقات طرق مسافات طويله، وبلعب كمان بعدني على المضمار مسافات طويله 5 و10 كيلو. وفي عندك نص ماراثون 21 كيلو 100 متر، وفي عندك ماراثون 42 كيلو تقريبا 200 متر. بلشت اول شيء تمرين يعني حد البيت، رايح جاي رايح جاي. طلعوا العالم شو بو هيدا مجنون. صرت اعبي وقت، صار يزيد الوقت. يعني اول شيء بلشت فتره تقريبا 10 دقائق ربع ساعه، صار يزيدوا 20 دقيقه، بس وصلت لل 50 دقيقه. وصلت حسيت الليفل تبعي علي. بس بعدني تمرين يعني بس تعباية طويل، ما كان عندي تمرين اتمرن على وقت معين، على سرعه معينه، على مسافه معينه. هودي كثير بيأثروا بالسباقات. بعدين نقلت نقله نوعيه، احتكيت بناس من برات لبنان، اخذت منهم برامج، صرت شوف كيف بيتمرنوا هن، صرت حاول طور قد ما في. عملت دورات مع الاتحاد اللبناني لالعاب القوى، حتى عملت ورك شوب كثير برات لبنان. سمحت لي الفرصه انه اطلع معسكر اول مره على كينيا، وبعدها راحت صرت رايح تقريبا شي 4 مرات على كينيا. للمسافات الطويله في اكل كمان للتمرين، وفي اكل للسبق. يعني النشويات كتير مهمين، هن مثل الفيول اللي بخلوك تكمل السبق. السوائل كمان كتير مهمين بخلال التمرين، بعد التمرين. الاملاح المعدنيه مع السوائل. نسبه البروتينات بفتره اللي بيكون عم تتمرن فيها عشان تعود تعمل ترميم للعضل. اول فتره كانت صعبه كتير انه توصل لهيدا الليفل. بعدين جسمك بصير يتاقلم، يحب اكثر يعطي. يعني هو بصير يطلب، انت بتصير تمرنه، بصير يعمل، هو بيتأقلم مع هيدا الشيء، بصير يطلب أكثر. أنت بتكون عم تنقل من سيستم طاقة لسيستم طاقة تاني. يعني أنا بكون عم بحرق سكر ونشويات، بعدين فجأة بقلب على الدهن، على الدهون. فبقى لجسمي يصير يعمل هالتأقلم، بدي دربه. يعني بدي أمرق بهالظروف، أنا بدي أركض هالمسافة، أرجع كمل. يعني مثلا بدي أركض ساعة وشوي. في شيء كتير مهم كمان، مهم غير الأكل وغير التمرين، هو الراحة. تعرف تعطي لجسمك راحة. يعني بس الواحد يجي من التمرين تعبان لازم ينام. نومة هي جزء من التمرين. يعني بتعطي جسمك راحة كأنك عم تتمرن، توصل تاني نهار تقدر تعمل تمرين. إذا بتيجي بتسهر وبتروح بتظهر وكذا، ممكن احتمال كبير يصير في إصابة. أكيد في علم خصوصي للحركة اسمه علم البيوميكانيك. في آلية معينة للركض. في ناس كتير بيركضوا بطريقة خطأ، ممكن تبطئهم. يعني بيكون عم يركض على كعب إجريه، في فورس بترجعه لورا. فبقى اللي هي هلا اكيد الحركه المخلبيه هي الحركه الاسرع، بس تدعس هيك اكيد من نص اجرك وبيطلع عروس صبيعك. بس لعيب المسافات الطويله ما في يتحملها لمسافه معينه، عشان هيك عملوا الاحذيه جديده فيهم من كعب من ورا اكثر، بتشوف الكوشنينج تبعهم اكثر. الدعسه بتختلف. 2 لازم تكون منطقه الحوض اللي فيها السنتر دي جرافيتي، يعني النقطه هي تكون قوية، يعني المعدة الظهر، عشان ما يرقص الجسم. بس يكون السنتر دي جرافيتي ثابت، بيكون الجسم يعني عم يتحرك بطريقة اقتصادية. بلش معه ألعاب قوى عن طريق لعب. في شيء اسمه كيدز أتلتيك، برامج تخلي الولد يلعب ويختار لعبته المعينة. أنا كوني مدرس بالمدرسة، بعدين بتوصل لمرحلة مثلا أنا بعتبر 14 سنة انه منيح ببلش معه، لانه ببلش معه بعالم التمرين من عمر مبكر، بيكره التمرين.